السلام عليكم حبايب قلبي. بالنسبة للحشوه مال الكوكيز، هاي الحشوه ما اشتريها جاهزه، انا اسويها بداية. اجيب كوكيز، اي نوعية كوكيز زينة ذوقها طيبة اجيبها، اطحنه طحن زين. هسه طحنته خلصت، اجيب نوتيلا ايطالية نوعية زينة، تمام؟ انت شو تريد تجيب نوتيلا جيب، اي نوعية كوكيز تريد تجيب جيب، انا ما لي علاقة بيك. انا اجيب شغلات درجه اولى، انا اتلف اصرف، انا جدي حاتم الطائي واخوالي ابو محمد كريم وبالكرم معروف، فاجيبها واديرها فوقها. الابسها. هسه صارت عندي نقول الحشو مال الكوكيز قدام عيني، انا اسويها واعرف الكميات ايش قد اخلي، فمأمن منها. اجي شو اسوي؟ ادير نص من عندها هنا ويا الحليب، والنص الثاني من انزل ايس كريم اسوي. هسه عندنا فستق، بس باع كمية الفستق والله كيلو كامل. اقول لكم جدي حاتم الطائي اكرم الناس من بعد رسول الله، ما تصدقوني. هسه شفت شلون حشيناها، هسه نرتبها نزينها. نجيب الكوكيز. الصندوق. بعد القرمشة تخبل تخبل والله العظيم، يعني فشي روعة والله. اذا تاكل كوكيز بالنوتيلا فشي خرافي، يعني صدق حشوة حشوة. اشتغلوها ولا تقول لي ايش قد المقادير ايش قد ما انت ايش قد ما تريد تخلي خلي، كل ما تخلي زايد كل ما تطلع اطيب. زين وهاي بقت يمكم بعد.